يا مساء الورد والياسمين على اغلى الناس. واش راكم حبوباتي؟ ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى هاد la vidéo تلقاكم كامل متهنيين وفي احسن الاحوال يا ربي امين. نحييكم وين ما كنتوا تتبعوا فيا، ربي يحفظكم وربي يرزق كل وحده فيكم بواش راهي متمنيه. قولوا امين يا البنات. وانتم تشوفوا في la vidéo ما تنساوش دوك تخليوا لي j'aime او commentaire وتكملوا la vidéo حتى للاخر، وما تنساوش تبارطاجيو القناة باش تزيد تكبر العائلة تاعنا. واللي جاو جدد معنا القناة تقول لهم مرحبا بكم والف مرحبا، نورتوا القناة. وما تنساوش يعني ديروا الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كامل جديد تاع les vidéos تاوعي. واللي حبت تحكي معايا وتتواصل معايا bien sûr دائما كيما نقول لكم نخلي لكم رابط الانستغرام تاعي في اول تعليق مثبت. مرحبا بكم عندي في الانستغرام. Bonnes vacances يا البنات، كنتوا ان شاء الله تكونوا فوتوا vacances تاع novembre bien. كان يعني vacances خفيف ظريف تاع 4 ايام فاتوا يجريو. انا كنت فوتوا يا البنات في دارنا، كنت رحت لدارنا فوت يومين لتما. ونهار اللي روحت يا البنات كان جبت معايا شوية قضية خفيفه، كان خلاص لي القضيان في الدار، شوية خضرة، شوية طماطم، شوية فلفل، شوية بطاطا، شوية شوية كم تعرفوا. فرزت قضياني لهنا، حطيت كل حاجة لهنا في تاع الفريجيدار في السلات هادو اللي راني منظمة فيهم. بزاف pratiques هادو البنات، والله يعاونوا في الفريجيدار. ما نحبش نحط هذيك الخضرة في القجر هذاك التحتاني، هذاك القجر التحتاني البنات راني مستعملته للدواء. شكون اللي كيما انا حاطه فيه الدواء؟ والخضره نحب نحطها لهنا في هاد السلات هادو. كنت شريت frottoir جديد، ال frottoir تاعي كان راح فيها عاد ما يجبدليش مليح، تكسر. جبد جيت شريت frottoir جديد. شريت هذاك سيدو تاع les taches، ال rose راهو مقطوع يا البنات، راني ما لقيتوش، قالوا راهو مقطوع. وليت شريت، كنت نشري في صابون طرف، من بعد شريت هذا l'oranger كنت نسييه. وشريت امير يا البنات parce que عندي القش وما لقيتش بينغو، هكا واحد نقدي ما لقيتش بينغو صغير. وليت شريت امير، قلت نسيي امير، من بعد نحكي لكم عليه كي غسلت بيه وشنو الفرق بينه وبين بينغو يا البنات. وهنا في طريقنا كنت كي كنا مروحين في الليلة يا البنات سخفت على الكنافه، جاتني عليها قلت للزوج تاعي كون غير نشوفوا كاش حانوت يبيع الكنافه نشريو منها. كنت شفت واحد حاط في الفيسبوك هنا في النوفيل في الفيرما normalement تاع الطيبات، normalement هكا اسمه ولا ما كنتش ربي ما نتاكد يا البنات، اسمه الطيبات. يبيع الكنافه، يخدم الكنافه، هما spécial سواره، يعني كي يخش الزوج تاعي من عندهم قال لي راهم سواره. قلت له جا قال لي تحبي تاع الفرماج ولا تاع القشده؟ قلت له جيب لي تاع القشده. جاب وحده تاع القشده، هذه هي، شوفوا جاية معسله، هي مش معسله، جاية بالشربات يعني سارده. وجاب وحده تاع الشيكولا، هذيك اللي من هنا بالشيكولا يا البنات. كي سيتهم في زوج عجبتني تاع القشده، voilà تاع القشده هي اللي عجبتني. شغل هذاك ونطيبها تاع الشيكولا يعني كانت واجدة، يعني طايبه خالصة، يعني حاطها واجدة. وتاع القشده يعني هذاك وين طيبها، يعني كي ديمونديناها هذاك وين طيبها، يعني شغل جات القطايف تاعها طايبه جديدة، وجات كيما نقولوا مش شايحه، جات مسارده هكا، يعني صب لها الشربات، يعني vraiment عجبتني تاع القشده بزاف بنينه. وحط فوقها المكسرات من فوقها، vraiment عجبتني بزاف بزاف. وحتى الشيكولا هي مليحة، وشنو جاية ناشفة هكا شوية parce que ما فيهاش الشربات، وحلوه vraiment حلوة بزاف بزاف. ويعني اللي يحبوا الحلاوة راح تعجبهم. انا جاتني حلوة بزاف بزاف يا البنات. وما عندي حاجة في الشيكولا بيضاء، هذيك من فوقها جاية شيكولا بيضاء. انا قلت لهم هاي لكم نتوما تاع الشيكولا كلوها، وانا خلوني تاع القشده parce que عجبتني vraiment بزاف بنينه. وجبنا معاها التاي، les gobelets تاع التاي بالنعناع، vraiment بزاف بنينه. بصحتنا على كل حال. واللي سخفتها واللي شهيتها نقول لها شهيتك في الجنة إن شاء الله حبيبتي. والصباح من داك زدت فطرت بها، يعني بقات لي شوية تاع القشطة كملتها، يعني في الليل presque كملتها، بقات شوية برك. وتاع الشيكولا شوفوا قعدت، يعني الحاجة المليحة تتكل والحاجة اللي شوية شوية تقعد. قعدت تاع الشيكولا ما كملوهاش كاملة parce que تقهم جاية حلوة بزاف يا البنات. كملت اللي بقات فطرنا بها. وهنا كانوا عندي حوايج للتطباق، يعني حوايج تاع الغسيل، غسلتهم الصباح، العشية نحيتهم من الحبل وطبقتهم. انا اكره حاجة عندي يا البنات اني نطبق القش، ما تصوروش كيفاه هكا. كاين حوايج، يعني كاين حوايج نشتيهم، كاين حوايج ما نشتيهمش. كوني كيما انا القش ما تجينيش عليه، يعني نحب هكا ليه ليه تلقوني نحب ماشي ديك اللي نقعد معاه ونعدلو مليح مليح. تاع التطباق تاع ليه هكا باك الفوق برك تاع الله غالب كيما يقولوها. تاع محتمه علينا هذه، يعني ما كانش شكون يخدم لك خدمتك، يعني محتمه ليك ولا ما حتى الواحد، انت اللي حتخدمي هذه الخدمة في الدار. يعني نطبق لهنا كل واحد نحط له في جهته يعني حوايجو، نطبقهم كامل هكا فوق بعضهم، ومن بعد نهزهم ونحط كل واحد نحط له قشو في بلاصة. d'ailleurs هاد اليومين راني رايحة نقلب الحالة كما يقولوها، هذيك التقليبه هذيك تاع نجبدو قش الصيف وقش الشتاء ونخبيو قش الصيف. شكون دارتها؟ انا ما زلت ما درتهاش يا البنات، راني معوله ان شاء الله اليومين هادو نخبي لهم قش الصيف ونجبد قش الشتاء، parce que وقتها هنايا حطيت كل واحد يعني طبقت له حاجته، ومن بعد نهز ونحط بك يعني تاعي في بلاصتهم، تاع جانا في بلاصتها، تاع جينا في بلاصتها، وتاع الزوج في بلاصتو. وانا البنات درت كاطو تاع بساط الريح، وجيت ن partager معكم la recette. حكمت 3 حبات تاع العظام كما شفتوا ما يتزربنيش la vidéo، 3 حبات تاع العظام ونص كاس تاع السكر ومغرف صغيرة تاع القهوة معمره ب la vanille، وخلطت مليح بال fouet بيدي برك كما راكم تشوفوا. خلطت مليح مليح هذاك العظام والسكر و la vanille، ومن بعد زدت كاس غير ربع تاع الزيت، voilà كاس غير ربع تاع الزيت. نخلطو كلشي في بعضاه مليح مليح، يعني حتى نحسوا هذاك السكر دابنا يعني. ومن بعد نزيد يا البنات لهنا 3 مغارف تاع الحليب، voilà 3 مغارف تاع الحليب. هاد 3 مغارف تاع الحليب تخلي لكم الكاطو تاعكم يا البنات كي تعودوا تقصوا فيه ما يطيحش وما يتفتتش، voilà هذه هي يعني. من احسن تزيدوا هذوك 3 مغارف تاع الحليب. ومن بعد يا البنات بديت نشيح بالفارينه، وزدت زوج ساكات تاع خميره كيميائية la levure chimique، نديرو زوج ساكات يا البنات في 3 حبات تاع العظام باش يجيكم عالي ويجيكم طالع ويجيكم مليح. وهنا يا البنات شيحت بالفارينه الكاطو تاعي كما راكم تشوفوا، ما تدخلوا يديكم ما والو، بال fouet برك نتوما فريتوها، يعني خلطوا بال fouet راح تتلم لكم العجينة facilement. كنتم تعرفوا العجينة تاع الزيت شوية صامطه، دخلوا يدكم فيها تحصلوا، يعني ما بقيتوش تخرجوا منها يا البنات. وانا نشيح فيها نقصت قيس زوج مغارف، قيس زوج مغارف تاع ماكله نقصتهم وحدهم، حطيتهم في صحن. ومن بعد كملت لميت la pâte تاعي هذه تاع الكاطو. انا نموت عليها يا البنات هذا الكاطو مع الحليب، يعجبني بزاف بزاف، و en plus اقتصادي، يعني مع الوقت اللي وصلنا له يعني ما بقاش الاقتصادي، راهي العظمة بحقها، ال confiture بحقه، كل شيء راهو طالع في السما. mais واش راح نديرو، لازم العبد هكا ساعات يسخف على حويجه هكا كاطو تاع الدار وكامل اللي يديروا الاولاد. كيما شفتوا نقصت قيس زوج مغارف يا البنات تاع ماكله في صحن. والعجينه هذيك يا البنات زدت لميتها بالفارينه حتى ولات لي عجينه طرية، يعني ما نيبسوهاش بزاف بزاف وماشي نخليوها طرية، يعني تجي كيما عجينه ال croquis، voilà كيما نديرو الكروكي. طرحتها في البلاطو، كنت دهنته بشوية زيت، طرحت العجينة تاعي، حاولوا تطرحوها هكا على قد بعضها باش كي يطلع يجيكم على قد بعضها. وحطيت له من الفوق المعجون confiture تاع المشماش، voilà هاد الحلوة معروفة بال confiture تاع المشماش. وهذيك العجينة الصغيرة يا البنات شيحتها مليح بالفرينه حتى ولات لي يابسة، وحكيتها بالسكرفاج من الفوق كيما راكم تشوفوا. من بعد دخلته يطيب يا البنات، كي طاب خرجته زدت دهنته شوية بال confiture من الفوق ودريت عليه sucre glace. voilà هاي لكم الحلوة تاعي كيفاش جات vraiment بزاف بنينه، نموت عليها يا البنات مع الحليب. حنا نقولها الحلوة تاع بساط الريح، كاين اللي يقولوا صب الرشراش، كاين اللي يقولوا حلوة تاع سكرفاج، يعني كل واحد كيفاش يسميه، حنا نقولوا له بساط الريح. voilà هذه هي تاع كاطو تاع بكري يعني وتاع ليه ليه ما يعطلش وما فيهش بزاف مكونات، يعني presque رانا كامل عندنا هاد المكونات في الدار يا البنات. مع الحليب يجي vraiment هايل، انا نموت عليه. d'ailleurs كي نديرو تلقوني نفطر به الصباح، نشرب به الحليب العشية حتى خلاص. des fois ما عندي حاجة في الحليب تاع العشية، بصح كي يكون هو تلقوني نشرب يا البنات الحليب العشية. وهنايا البنات كيما قلت لكم جيت ن partager معكم المشطه كيفاش تجبد الشعر السارد يا البنات. قلت لكم كي ندوش جانا راني نعت لكم كيفاش نشيح لها بها شعرها. هنايا شوفوا غير كيما خرجتها من الدوش شيحت لها شعرها بالمنشفه برك، يعني ما بقاش كان مبلول بلون بزاف، وشيحت لها غير بالمنشفه. ومن بعد يا البنات نشفته لها بهاد la brosse. شوفوا كيفاش يعني vraiment شيحت لها شعرها روعه. كيما قلت لكم تقدروا تستعملوها même ويكون شعركم سارد يا البنات، ما تحرق لكم شعركم، ما توجع ما والو. شوفوا ما شاء الله كيفاش شيحت لها شعرها. voilà راني نجبد هكا جبده زوج ثلاثة ça y est. شوفوا ما شاء الله كيفاش شيحته لها. هذه هي البنات، نتمنى la vidéo كانت عجبتكم. ما تنساوش تخليوا لي j'aime و commentaire. نتلاقاو ان شاء الله في la vidéo الجايه. بقاو على خير.